السلام عليكم la famille. واش راني نشوف بلي راهم علقوا هذوك les plaques وين يعلقوا les affiches تاع ال vote، donc راه قريب ال vote وانا ما حاش نفوتي كالعاده، لاني لا اؤمن بطاقات الطاقات الشبابية اللي راهم يهضروا عليها في la télé، parce que هما يقولوا لنا طاقات شبابيه، من بعد تروح تشوف les affiches تلقى غير شيوخه. هاي حبيت نعطيكم بك ملاحظه، انتم اصحاب الاحزاب وكذا، يا اخي انتم كنت تقولوا انا نسقموا في البلاد، روح علق les affiches تاعك في البلاصة المخصصة وين تعلق les affiches تاعك. يا اخي يديروا لكم des plaques برا خضوره هكا تعلق فيهم، ما تعلقهم ليش في الحيوط، parce que تصويرتك راح تريح عامين ولا 3 سنين في الحيط، و la colle هذيك قاصحة، même كي نحو تصويرتك يا الخانز تريح تنحي معاها صبيغه. normalement هذو جماعة الاحزاب وكذا واللي خلصوهم القروده هذو، normalement ما يعلقوش في الحيط، يا تصويرتك تمشي شباب. exemple هاو exemple من ال vote اللي فات، والحيط يولي هكذا كي تعلق فيه تصويرتك يا عمي، يتسمى انت كانسان كبنادم، مانيش نقول لك كانسان واعي ولا راح تسقم البلاد، parce que مانيش حابك تسقم البلاد، مانيش نستنى منك تسقم البلاد، راني نستنى بك ما تلصقش تصويرتك في الحيوط، parce que انت ماشي شباب، وبلادنا فيها كواغط والشيبس وقرع، وبلادنا فيها كواغط والشيبس وقرع في الارض. شوف ها ماشي كاع نقيه، ونزيد نشوف وجهك اللي ماشي شباب في الحيط، راكو تعقدوني نفسيا. والجماعة اللي يبنوا ما يلبسوش ديارهم، فيها بزاف بلادنا صوالح bizarre، هاك فيها حتى الرئيس تاعنا bizarre. donc انا نقولها من بعد bizarre، انا يجيني bizarre زعما ما jamais قدرت نفهم. هايا وهذا ما كان.